ماكينتنا لهذا اليوم هي ماكينة التطريز بالكمبيوتر الصناعية ماركة تايلور سينسون. عدد رؤوس التطريز 2 رأس، تأتي ب9 ألوان، مضاف إليها جهاز سكوين متعدد الألوان 4 لون من اليسار، وجهاز قص الليزر من اليمين. عدد رؤوس الأغباني 2 رأس ب6 ألوان. مساحة الفريم 24 في 50 في 75 سنتيمتر. نظام التشغيل هو داهاو D19. سرعة التطريز العادية القصوى 1200 دورة في الدقيقة. نظام تزييت أوتوماتيك. نظام نقل حركة ألوان رقمي. نظام قص خيط ستيبنج موتور. يأتي نظام محرك الفريم XY بأجهزة وموتورات سيرفو موتور. سنستخدم من كل هذه التقنيات تقنية التطريز العادي مع أجهزة السكوين المتعددة الحديثة فقط. نبدأ أولا بشك الخيوط وتركيب شرائح السكوين وشد القماش على الفريم. بعدها نقوم بتحميل التصميم إلى جهاز التحكم. نختار التصميم المطلوب ونحدد أبعاده وأحجامه واتجاهاته. نقوم بعدها باختيار التلوين من خلال تحديد ألوان السكوين A و B و C و D. نثبت نقطة البداية ثم نقوم بتشغيل الماكينة. كما تلاحظون أن جهاز السكوين يوجد به عدة قاذفات ألوان تتحرك حسب التلوينة التي قمنا بها في إعدادات جهاز التحكم. من خلال حركة هذه القاذفات تقوم الأجهزة بإرسال السكوين أسفل الإبرة. بعدها تقوم الإبرة بالغرز والتثبيت للسكوين على القماش. نكون بهذا قد انتهينا من تنفيذ تصميمنا لهذا اليوم. خلونا نشوف ايش المنتجات اللي ممكن نسويها بتقنية السكوين.